البقرة اللي كانت فيها 120 كيلو ولات كتكون فيها 70، 80 كيلو، 90 كيلو، علاش؟ لأن les unités fourragères اللي كاينين في اسميتو ما بقاوشاي، ما كتاكلش ذاك الشي اللي كتاكل، و la fécondation كتنقص واحد العدد ديال الحوايج اللي كينقصو. donc احنا ماشي جينا وهبطنا في cheptel، ولكن درنا برنامج باش نعاودو ن reconstituer le cheptel ونعطيوهم الإمكانيات ديال التوليد وديال التحسين، واعطينا واحد الدعم كبير باش إن شاء الله من دابا واحد العام ولا عامين cheptel ديالنا يرجع لواحد المستوى لا في الحليب ولا يعني في اللحوم. ولكن en attendant باش المعارضة ما تبدا تقول لنا الثمنات غاليين وذاك الشي، كان خصنا نحلو الاستيراد، لأنه الثمنات طالعين la situation اللي كاينة، donc حلينا jusqu' à maintenant 30 ألف بقرة هي اللي دخلات، وغادي نبقاو غاديين فهذا، ولكن كونوا على يقين بأن نحن نراقب، احنا ماشي ضد l'éleveur marocain، l'éleveur marocain عندو بلاصتو وهو اللي غنستثمرو فيه، وهاذ الشي نتمناو على الله أنه من هنا عام غادي نخرجو منو. ولكن من هنا لتماك باش الثمنات ما يطلعوش le prix au kilo ديال la viande، il faut continuer à approvisionner، وهاذيك la race اللي que vous avez critiquée راه فيها الملايين اللي كتباع فيها تقريبا شي مليون اللي كيبيعوا البرازيل l'extérieur. قبل المغادرة لا تنسوا الاشتراك في قناة العمق المغربي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو والضغط على زر الاعجاب.